Salam, bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. هاد النوغال ديال لا فيديو هي قد نوغال درنا رياجي في لي ديكلاراسيون في لا كونفيرونس دو بريس كنت واخد من الساقير لي ديكلاراسيون عبود لافير نين يريشاني كفغان لو شاكا بلون لي ديريكتوار لو كابيتال دونك فوالا هاد النوغال نهضر في اللسان دونك تستثرى تلايكي من لا فيديو هاكي ثاني مرتين وين انخشم ذي لا بروميير ديكلاراسيون لا بلوز امبورطونت ايغلان ذي لا فيديو هاكي كوالا سي لا بلوز امبورطونت ايغلان ذي لا فيديو هاكي. Il est hors de question, et je parle sous le contrôle du président et du directeur général. Il est hors de question que l'on revienne encore une fois à cette histoire de directoire. Il est hors de question que quelqu'un vienne aujourd'hui prendre le club au milieu de saison sans la présentation des bilans depuis 2010. كمان كس لا ديريكسيون actuelle عندنا une autre direction امثاكي باسكو سافا يطرا لو ميم سيستيم vu que يتوافد حال الكابيتال ولا شي كوش نزمر نبدل اون لا دي دوبي لونطون نند بلي لا جياسكا باش تروح الزات باش تزار الزات لاق نتكر الشغل هي راسنت سلاق الكابيتال لا جياسكا دي فين هذه فان شحال تسوى ليكيباكي هذه فان شحال تسعى ليكيباكي هذه فان اشحال يقلق هذه خلص يوان باش هذه يوي ليكيباكي ادفين انت الشغل كيني وذي فان عند روح نيدري من اليا ديزون تواخذ من لي كان دياسي ون ادياوي ذري من ادياوي ذري من ثاني انفيستي دي ليكيباكي امشي ثاني انفيستي لا كيستيون امشي هي انفيستي ذري من دي ليكيباكي اسكو هذه يسعوا لي زاكسيون دي ليكيباكي اشحال خدمت لي زاكسيون دي ليكيباكي دونك لي كيستيون يا كينيوك موت وافد حال الكابيتال ليكيب موت وافد حال الكابيتال هاكي اما كاين ولا شو نخدم باسكو كان كسواكي عندنا واكي ولا شاري يفدلن اون راه توجور لي ميم بروبليم اون راه توجور لي ميم بروبليم دونك ولا شاري يفدل دونك ثاقي انو ثاقيني ترومبلاسي لا ديريكسيون هاكي لا ديريكسيون نظن شوا قاعد يسنيفا سكا كان دوتر كي با بروميتر دي شوز ليكيب on avanciera un gramme on avanciera غادي توفتح الكابيتال ثاقيني تم زوالوز يمكن دير لا كيستيون يقيني ان الكابيتال عيبو ديكس دومونديني جا فرايت مولود ادي انترفوني ازيد نسل Elle doit être réglée en urgence. J'en appelle au président du CSA, M. Aïtboulou, de prendre toutes les dispositions nécessaires pour l'ouverture du capital. Il doit s'atteler tout de suite, à partir d'aujourd'hui, de préparer tout ce qui est à son niveau pour pouvoir procéder à l'ouverture du capital. ماشي خلاوي كيمي قال البوستينس ايت مولود مي سي المومون السي اس ا هذا يسعو ان كانال دو كومونيكاسيون نتاي نسيد اسني اسمي فوطان اسمي قبولي زيليكسيون السي اس ا يلاق ان اورغان دايت كومونيكي السي اس ا باسكو نكون كثوره سبوذي تابع لو كلوب سبورتور انظر على شيكتارون انظر على نور صوت تسلوفا ما يا با اون فيريتابل كومونيكاسيون ما لا كومونيكاسيون وتدهرا ما لا بريس واستجدارات كومونيكي خير شغل يورا دي بوليميك يورا دي كومبلو كثر نكوني اسنيني السي اس ولا شي يخدم السي اس ولا شي هذه لي ان اورغان دو كومونيكاسيون اي السي اس اغدينا نور صوت ثالث لوفرتور دو كابيتال اني ور صوت ثالث لي بيلون إلاق ثقيني امبورطون غطرك زمر ما توغار مع لي فيديو وقبل لي زيليكسيون السي اس اسمي نهضر في لي زيليكسيون السي اس ني غاونتي دنكيني نا كونوي نيمبورت كي غفريد اويث سيرسيت ديالنا
هذه يغال هذا سالسيتي لي زيليكسيون للسي اس ا الناس دار شحال ماني كتوارد بريزيدون للسي اس ا اي دينا هذا شادين انس انيد كان جو فو برومي مو بوات في الحال كابيتال ذاك اتسوض للسي اس سي لا بروميس كو تو لو موند دي بروميس سا نو مين ريان لي بروميس سا نو دور با الا لي زاكت الا كيلكان كي دوا اجير ثورة بمكيني جو ندوت با بلي جعفر يتمولد il essaye de travailler je ne doute pas mais à un certain moment il a قتيري une communication avec CS à un certain moment il قال CS غديني اني ولي ثبط ثالوث ياك جعفر يتمولد هذه خدمين كونفيرونس دو بريس ولا ننسى مي الا قد تسعون كونت الا قد تسعون كلشي اللي حوس لا كومونيكاسيون ما فغادي تيفيتير لي بوليميك ما فغادي تيفيتير لي كومبلو ما فغادي تيفيتير لي فوس انفورماسيون لي ريمور كلش اللي حوس لا كومونيكاسيون مي سا مارش لكود السياسه سا مارش كود لا جي اس كود لي كلوب كود نيمبورت كال اورغانيزاسيون نيمبورت كال سوسيتي سا مارش هكاك لا تروازيام شوز ثاقيني لافير نو الشاكا بلون يسان ياريشاني نثيد سور لو بلاطون الهداف بلي فاديوي ان شاكا بلون دونك اكن ثيد نير كيني وثمن غراس وواد ويتاوي شاكا بلون يتاوي شاكا نوار اويد شاك يكتب داخليس سوفلس 100 مليار زريو ثيد تساوي ضرا باسكو يفتح على الكابيتال وين لي زانفيستيسور كيني ولا لي كومونتير نخيل على غاشي سي فري كون كني لا روفونديكاسيون نتيد سي لوفرتور دو كابيتال نزرب بلي ثوار مليح خاطر كنزرب بلي لانت دي ديفيكولتي اكسترن لانت دي ديفيكولتي وكسوان وتجنرا ليكيب ملاجياس كتفتح الكابيتال باسكو زران بلي ما تفتح الكابيتال لا واش يضرون وما با لو دير لا واش يضرون دونك نوثني ماذا بهم لاجياس كتقيم كان كاكي تلحوس 5000 تلحوس 50000 ذاك لوبجيكتيف انسان ذواكيني تخمم انسان دونك الى اون اوفرتور دو كابيتال باش يدير ان فيريتابل انفستيسور وما وين كوا دير سنثوره اكيني اداوي طون نغاد سرسغ طون نغاد خمر طون باش تسلك على لاجياس كان باش تسرجسك كارواي مو كو سي دو بيبو باسكو ان سيرتان مومون كتيني ما تنفيستي ديري ملي كنتو غانا لي زاكسيون مو ثوضر لي زاكسيون ديال ليكيب لاجياسكا ما كنتو سعيدة لي زاكسيون ديال ليكيب لاجياسكا tu injectes de l'argent كان كاكي jusqu'à quand tu vas l'injecter jusqu'à quand تسوير 50 مليار ديال الكلوب alors que tu ne bénéficies de rien légalement مو تسعيدة لي زاكسيون tu n'as aucune garantie. دونك يعني كاستيون دو لوجيك لا لوجيك ادي قارنا كان كاين قبل نكفو فاكا دوار في وسط الحاجه ريسامون نارتيد سور لي ريزو سوسيو سور فيسبوك انستغرام نود كان كاين بكثرتي كان من كي سوري مازال تخميمه ما نولي باغ اكزومبل لعيب بود تيكسبريمي نورمالي تيكسبريمي بيان سافا مي يغر شغل لي بريزيدون لا جياسكا لي بريزيدون لا جياسكا قاعدين في لا جياسكا لي زاكسيونير لا جياسكا لي مونبر السياسه اكو سنه هضر يشغل لك ساعه كان بروبليم دو ديكسيون كاين شي صا كيما شغل وين راه غداوين ادار شحال من ناس ديال لا جياسكا ويسينا دي يهضر ويسينا دي برونسي ويسينا فهمها انا كلامي زمر ما راه غداوي مليون نيكسن دي ليني دو فراز ما كايني. Je pense que le prochain président de la GSK, hein, ça peut se mettre à Douagui. Sans aucun doute, Douagui. بلا قولنا شنو كي يبغي غتكفور لا فيديو ياكي نكون دينير قيمت ديال هنا و اون اسبير هذا وجديد دو كوتي نيل سي اس لي دي سبورير دي قيمن باسكو دي كلوب ما بغيت نوطر ديريكتوار هكا كي نروح نعطيك بور 3 سيزون ولا شي شي يبدل نتعاود ابري طفل الحاجه فو تيريغلو بروبليم كاين داي نو مار